السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نكملو الدرس ديالنا على الريدريسمون افيك دو ديود. ريدريسمون دبل التيرنونس افيك دو ديود. قلنا كنستعملو هنا ان ترانسفورماتور كي يعني بحال تقول هنايا قلنا عندنا ترانسفورماتور بوان ميليو. تيكون عندنا هاد لو بوان ميليو لو رول ديالو كيلعب الدور ديال ريفيرونس دو بوتونسيال ما بين هاد لي دو طونسيون. قلنا E1 est égal à V sinus oméga T. E2 غادا تكون l'opposé ديالها، بمعنى E1 يعني هاد l'enroulement qui يعني qui générer une tension E1 en même temps هاد l'enroulement qui générer une tension E2 mais qui est opposée à la première tension. اللي جينا هنايا الشكل يعني غادي نلقاو انايا او1 هذا من تتكون او1 بوزيتيف تتكون او2 نيجاتيف، يعني كاينه واحد الديفازاج بي ما بين لي دو طونسيون. هنايا من تتكون يعني او1 بوزيتيف تتكون او2 نيجاتيف، والعكس تتكون او2 بوزيتيف تتكون او1 نيجاتيف. نكملوا سيدي. ندوزو هنا نديرو دراسة على يو ار. غنشوفو من تتكون او ان بوزيتيف اوتوماتيكمون قلنا او دو خصها تكون نيجاتيف، دونك دي ان باسونت دي دو بلوكي. علاش؟ حيت هنا هادي قلنا بوزيتيف غادا تكون في ا ان سوبيريور ا في كا ان، وبالتالي دي ان غادا تكون باسونت ايكيفالونت ا اون ان فيل. مي E2 قلنا غادا تكون نيجاتيف، يعني VA2 inférieur à 0، يعني غتكون عندنا VA2 inférieur à VK2، وبالتالي غادا تكون لا ديود نيميرو 2 غتكون بلوكي، غادا تكون على شكل انتريبتور اوفير. يعني لو سيركوي اللي غيولي عندي هنا دابا في هاد الحاله غيولي عندي هذا هو لو سيركوي، هذا هو الاتجاه ديالو كيدوز من هنا من هنا من هنا من هنا وتيدوز، هذا هو لو سيركوي. كتولي عندي يو ار شنو كتساوي او في هاد الحاله هادي. ندوزو للدوزيام كا. من تتكون لوغسكو او ان نيجاتيف اوتوماتيكمون غادا تكون او دو بوزيتيف، دونك لا ديود ان بلوكي لا ديود دو باسونت. علاش؟ تخيل معايا او دو نيجاتيف، تخيلوا معايا دابا او دو نيجاتيف اش غتكون عندي في ا 1 انفيريور ا 0، وبالتالي في ا 1 انفيريور ا في كا 1، يعني لا ديود غادا تكون بلوكي، غادا تكون ايكيفالون ا ان انتريبتور اوفير. دي دو شنو غادا تكون او 2 بوزيتيف، غادا تكون عندنا في ا 2 est égal à E2 qui est positif supérieur à VK2، وبالتالي غادا تكون عندي لا ديود نيميرو 2 باسونت، وغادا تكون équivalent à un fil. Conclusion: E2 positif, E2 négatif, E1 positif, E2 négatif implique UR est égal à E1. تفقنا عليه. E1 négatif, E2 positif implique UR égal à E2. انا غادي نشرح لكم علاش في هذه الحاله تساوي O2. تخيل معايا قلنا هذه بلوكي وهذه باسونت، فين هو لي سيركوي اللي غيولي عندي؟ غيولي عندي هذا لو سيركوي هذا فيل قلنا هذا انتريبتور اوفير، ما غاديش يدوز عندي لو كورون من هنا، يعني غادي يدوز من هذا الاتجاه غادي في هذا الاتجاه غادي في هذا الاتجاه في هذا الاتجاه غادي يكمل في هذا الاتجاه حتى لهذا الاتجاه، وغادي يدير لنا ان سيركوي فيرمي. وبالتالي الا لاحظتوا معايا لو كورون كيدوز دائما في هذا لو سونس، سواء كان هذا باسون هذا بلوكي ولا كان العكس. يعني من تيكون هذا باسون هذا بلوكي الكورون كيدوز من هنا، من تيكون العكس لو كورون عاوتاني كيدوز من هنايا. يعني شاك فوا يعني بحال هاد لا شارج ار او دائما كيجي لها لو كورون من هنا، مع العلم ان هاد لا طونسيون هادي راها كتولد لنا واحد لو كورون. يعني لو ترانسفورماتور كيعطينا واحد يعني لا طونسيون فاريابل اون فونكسيون دو طون، يعني مره كتكون نيجاتيف مره بوزيتيف، ولكن هنا دائما كيدوز فيها غير بوزيتيف. الا جينا للشكل غنلاحظوها موان تي لتي سور 2 موان تي لتي سور 2 قلنا كتساوي هي او 2، ها هي، يعني هذا هو التمثيل. وكذلك بالنسبه لموان تي سور 2 لتي
كتولي تتساوي لنا هي او 2. يو ار كتولي كتساوي لنا هي او 2. يعني بحال كناخدو غير هاد يعني التمثيل الفوقاني هاد يعني بحال يو ار كتولي كتاخد غير لي زالتيرنونس بوزيتيف ديال لي دو يعني لي دو طونسيون. دابا غادي ندوزو رودريسمون دوبل التيرنونس افيك 4 ديود ولا اللي كيتسمى بون دو غريتس. الا لاحظتو on est encore en train d'utiliser un transformateur mais هاد المره هادي il a pas un point milieu. كنشدو هذا كيتسمى هو لو بون يعني القنطره ديال غريدز 4 ديود. تخيل معايا دابا ان هاد او اللي مولده هنايا تكون بوزيتيف. تخيل معايا دابا تكون بوزيتيف. تخيلوا معايا بوزيتيف. غادي يكون لو كورون كيدوز في هاد لو سونس هذا. غادي يجي لهاد غادي يبغي يدوز في هاد لو ديود لا بلوكي. علاش؟ حيت هاد لو بوتونسيال كبر من هاد لو بوتونسيال ما يقدرش يدوز في هاد الاتجاه. يعني يجي يلقى هاد لا ديود دي ان سالكه يعني دايز فيل غيجي غادي يبغي يدوز من هنا لا امبوسيبل يدوز من هنا. هاد لا ديود علاش كل انتريبتور اوفير غادي يكمل لو ديود ما عنده حل الا يدوز في هاد الاتجاه. غادي يتم غادي في هاد الاتجاه حتى يوصل لهنا. غادي يبغي يمشي لهنا ما يمكنش. قلنا ديكارت انتريبتور اوفير ما عنده حل الا يدوز في هاد لا ديود اللي هي ان فيل وغادي يكمل هاد السيركوي ديالنا. يعني كنا في حاله ديال او بوزيتيف غادي يكون هذا هو الاتجاه ديال لو كورون. لنفترض هاد لا طونسيون هادي نيجاتيف. هذا هو الاتجاه ديالنا يعني لا طونسيون نيجاتيف. شنو غادي يكون عندي؟ غادي يكون عندي لو كورون كيدوز من هنا. يعني تخيل معايا لو كورون جاي من هنا غادي يبغي يدوز من هنا هادي بلوكي ما يقدرش. غادي يكمل في هاد لو سونس. غادي يدوز في هاد لو سونس يكمل يجي لهنايا ما يوليش يرجع في هاد لو سونس امبوسيبل حيت قلنا هادي بلوكي. غادي يكمل في هاد لو سونس وبالتالي غادي يكون عندي واحد لو سيركوي اللي دائما لو كورون كيمشي في هاد الاتجاه كيدوز لا شارج في هاد الاتجاه. يعني هاد لو بون دو غريس كيعطينا بطريقه اخرى كيعطينا نفس المبيان يعني نفس لا كاركتيرستيك او غتكون حتى هي بحال هادي. وغير كملاحظه هنايا تذكروا مزيان ان في هاد القنطره ديال غريتس من تيكون دي 1 باسون اوتوماتيكمون دي 3 باسون دير في بالك ومن تيكون دي 4 باسون اوتوماتيكمون دي 2 باسون والعكس صحيح. من تيكون هذا بلوكي اوتوماتيكمون هذا بلوكي. غير ديرها في بالك من يكون هذا بلوكي حتى هذا بلوكي. يعني من تيكونوا هاد الجوج هادو باسون هاد الجوج هادو تيكونوا بلوكي. تيكون هاد الجوج هادو باسون اوتوماتيكمون تيكونوا هاد الجوج بلوكي. سالينا الشرح فيما يخص هاد لو بون دو غريدز. نتمنى تكونوا يعني فهمتوا الماكسيموم بوسيبل والصلاة والسلام على رسول الله.